الهدف من هذا العرض هو تعريف طلبة الطب البشري على أدوية السعال وطرد وإذابة البلغم antitussive, expectorant and mucolytic drugs. مقدمة عن السعال الحاد والمزمن. Introduction to acute and chronic cough. آليات حدوث السعال. Physiology of cough. مركز السعال cough center موجود في جذع الدماغ brain stem وتحديدا في مظلة. تهيج المجاري الهوائية airway irritation يرسل إشارات صادرة afferent إلى مركز السعال. يقوم مركز السعال بإرسال إشارات واردة efferent وذلك لحفز انقباض عضلات القفص الصدري والبطن مما يؤدي إلى السعال. السعال هو رد فعل وقائي protective reflex وذلك لطرد أي جسم غريب من المجاري الهوائية foreign body أو بلغم sputum أو ميكروبات microbes. السعال الحاد acute cough يدوم أقل من 3 أسابيع. أسباب السعال الحاد المهمة acute cough etiology. أولا الإنفلونزا ونزلات البرد common cold. ثانيا عدوى الرئة pneumonia. ثالثا السعال الديكي whooping cough. رابعا استنشاق غازات مهيجة irritant gases. السعال المزمن chronic cough يدوم أكثر من 8 أسابيع. أسباب السعال المزمن المهمة etiology of chronic cough تشمل التالي. أولا التنقيط من الأنف post nasal drip وهو تنقيط إفرازات من الأنف إلى الحلق مما يؤدي إلى التهيج والسعال مثلا نتيجة عدوى الجيوب الأنفية sinusitis. ثانيا الربو أسثما. ثالثا ارتجاع المريء gastroesophageal reflux disease. أسباب أقل شيوعا للسعال المزمن تشمل استخدام الأدوية مثل angiotensin converting enzyme inhibitors أو ACE inhibitors، التليف الكيسي cystic fibrosis، الانسداد الرئوي المزمن COPD، وتوسع القصبات الهوائية bronchiectasis. تصنيف أدوية السعال وطرد وإذابة البلغم. Classification of antitussives, expectorants and mucolytics. تقسم أدوية السعال إلى 3 مجموعات حسب الهدف من استخدامها Goal of Therapy. المجموعة الأولى هي أدوية السعال antitussives وهي تقوم بوقف السعال suppress cough. المجموعة الثانية هي أدوية طرد البلغم أو المقشعة expectorants وهي تقوم بزيادة كمية البلغم increase amount of sputum وذلك لمساعدة الجسم على طرده. المجموعة الثالثة هي أدوية إذابة البلغم mucolytic drugs تقوم بتقليل لزوجة البلغم لمساعدة الجسم على طرده ولكن بدون زيادة كميته. تقسم أدوية السعال antitussives إلى مجموعتين حسب آلية عملها. المجموعة الأولى هي الأدوية المركزية centrally acting وهي تقوم بوقف السعال cough suppression عن طريق تقليل حساسية مركز السعال في الدماغ cough center. المجموعة الثانية هي الأدوية المحيطية peripherally acting وهي تقوم بوقف السعال
من خلال وقف تهيج المجاري الهوائية airway irritation، مثال عليها بنزوتيت. توضح هذه الشريحة أمثلة على أدوية السعال المركزية Centrally Acting Antitussives، والتي تشمل ديكستروميثورفان، كودايين، ودايفنهايدرامين. أدوية السعال المركزية Centrally Acting Antitussives تقوم بوقف السعال cough suppression عن طريق تقليل حساسية مركز السعال في الدماغ. توضح هذه الشريحة أمثلة على أدوية طرد البلغم expectorants، والتي تشمل جوايفينيسين، ويوديد البوتاسيوم بوتاسيوم أيودايد. أدوية طرد البلغم أو الأدوية المقشعة expectorants تقوم بزيادة كمية البلغم لمساعدة الجسم على طرده. توضح هذه الشريحة أمثلة على أدوية إذابة البلغم mucolytic drugs، والتي تشمل N-acetylcysteine وكاربوسيستين. أدوية إذابة البلغم mucolytics تقوم بتقليل لزوجة البلغم لمساعدة الجسم على طرده، ولكن بدون زيادة كميته. أدوية السعال antitussives ديكستروميثورفان. آليات العمل: ينتمي ديكستروميثورفان إلى مجموعة الأفيونيات opioids، وهو مشتق من مورفين، ولكنه لا يسبب إدمان addiction على الجرعات المستخدمة لعلاج السعال. يقوم ديكستروميثورفان بوقف السعال عن طريق تقليل حساسية مركز السعال في الدماغ increase cough threshold in the cough center. دواعي الاستعمال: ديكستروميثورفان هو أفضل دواء على الإطلاق لوقف السعال الجاف dry cough. الأعراض الجانبية: يسبب ديكستروميثورفان حساسية allergy، اضطراب في الجهاز الهضمي GI tract upset، اضطرابات في الدماغ CNS dysfunction مثل النعاس drowsiness، دوخة dizziness، تهيج irritation، ارتفاع في ضغط الدم hypertension، حصر في البول urine retention، وعدم وضوح الرؤية blurring of vision. موانع الاستعمال: لا يجب استخدامه في الأطفال أقل من عمر 2 سنين. كودايين. آليات العمل: كودايين هو أحد الأفيونيات opioids، وهو مشتق أيضا من مورفين. يسبب كودايين إدمان addiction حتى على الجرعات المستخدمة لعلاج السعال.
يقوم كودايين بوقف السعال عن طريق تقليل حساسية مركز السعال في الدماغ. دواعي الاستعمال: وقف السعال الجاف dry cough. الأعراض الجانبية: يسبب كودايين اضطرابات في الجهاز الهضمي وخاصة حدوث إمساك شديد عند المريض severe constipation، إضافة إلى حدوث غثيان nausea، تقيؤ vomiting، نعاس drowsiness، دوخة dizziness، انخفاض الضغط hypotension، اضطرابات النبض arrhythmias، احتباس البول urine retention، ارتفاع المزاج يوفوريا أو انخفاض المزاج dysphoria، تشنجات convulsions، وصغر في حجم حدقة العين مايوسيس، واختلال في المشي أتاكسيا. موانع الاستعمال: لا يجب استخدامه في الأطفال أقل من عمر 2 سنين. دايفينهيدرامين. آلية العمل: ينتمي دايفينهيدرامين إلى الجيل الأول من مضادات الهستامين First Generation Antihistamines. يقوم دايفينهيدرامين بوقف السعال عن طريق تقليل حساسية مركز السعال Cough Center. دواعي الاستعمال: وقف السعال الجاف dry cough. الأعراض الجانبية: جفاف في الفم dry mouth، تسارع النبض tachycardia، إمساك constipation، حصر بول urine retention، عدم وضوح الرؤية blurred vision، نعاس drowsiness، تسكين sedation، نسيان memory problems، عدم القدرة على التركيز loss of concentration confusion. تحذير: هذا الدواء يسبب نعاس ويؤثر على القدرة على السواقة. بنزوتيت. آلية العمل: يعمل بنزوتيت بشكل محيطي لا مركزي peripherally acting، أي أنه يوقف السعال الجاف من خلال تخدير المجاري الهوائية أنستيزيا، مما يجعلها أقل استجابة للتهيج irritation. دواعي الاستعمال: وقف السعال الجاف، وهو خيار ثاني. الأعراض الجانبية: دوخة dizziness، خضران numbness في الفم واللسان والحلق، ذلك نتيجة لتلامس الدواء مع هذه الأعضاء أثناء الحقن. الأدوية الطاردة للبلغم expectorants. جوايفينيسين. آلية العمل: يعمل جوايفينيسين على زيادة حجم وكمية البلغم increase sputum amount، مما يقلل اللزوجة viscosity، ويساعد الشعيرات الموجودة في جدران المجاري الهوائية سيليا على طرد البلغم. دواعي الاستعمال: جوايفينيسين هو أفضل دواء لطرد البلغم drug of choice. يحول جوايفينيسين السعال الجاف إلى سعال منتج للبلغم productive cough. الأعراض الجانبية: يسبب جوايفينيسين اضطرابات في الجهاز الهضمي مثل غثيان nausea، تقيؤ vomiting، كما يسبب طفح جلدي skin rash وصداع headache. الأدوية المذيبة للبلغم ميوكوليتكس. إن أسيتيلسيستين. آلية العمل: يقوم إن أسيتيلسيستين بإذابة البلغم ميوكوليسيس وجعله أقل لزوجة من خلال تكسير الروابط بين جزيئات البلغم break bonds،
بدون زيادة كميته، وبالتالي يسهل التخلص منه. دواعي الاستعمال: يستعمل إن أسيتيلسيستاين لإذابة البلغم في الأمراض التي يكون فيها البلغم جافا، مثل التليف الكيسي cystic fibrosis، الانسداد الرئوي المزمن COPD، توسع القصبات الهوائية bronchiectasis، وبعد العمليات الجراحية post-operatively. الأعراض الجانبية: يسبب إن أسيتيلسيستاين اضطرابات في الجهاز الهضمي مثل غثيان، نوزيا، تقيؤ vomiting، التهاب اللسان ستوماتايتس، وسيلان في الأنف رينوريا. الاستخدام السريري لأدوية السعال وطرد وإذابة البلغم Clinical Pharmacology of Antitussives, Expectorants and Mucolytics. معظم حالات السعال الحاد acute cough لا تحتاج للعلاج، لأنها بمجرد شفاء المريض من السبب عادة يتخلص المريض من السعال. مثال ذلك نزلات البرد common cold. علاج السعال المزمن يعتبر تحديا كبيرا للطبيب. في جميع الحالات يجب توجيه العلاج إلى المسبب treat cause. مثلا إذا كان السبب هو ربو ينبغي علاج المريض بأدوية الربو. إذا كان السبب هو استخدام أدوية إيثرز ينبغي تغيير الأدوية، وهكذا. وقف السعال المنتج للبلغم productive cough يجب أن يكون بحذر شديد، وفقط إذا كان شديدا جدا ويؤثر على نوعية حياة المريض، وذلك لأن طرد البلغم هي عملية فسيولوجية تخلص الجسم من الميكروبات والأجسام الغريبة. عند فحص أسباب السعال المزمن ينبغي أولا استبعاد الأسباب الثلاثة الأكثر شيوعا، وهي التنقيط من الأنف post nasal drip، الربو، أصمة، وارتجاع المريء جيرد. إذا كان سبب السعال المزمن أحد هذه الأمراض يجب توجيه العلاج لها. إذا تم استبعاد هذه الأسباب يجب عمل فحوصات تشخيصية لمعرفة سبب السعال، مثل صورة مقطعية عالية الدقة High Resolution CT Scan، منظار للقصبات الهوائية برونكوسكوبي، وفحص أسيد فاس ستين لاستبعاد عدوى السل تيوبركولوسيس. تتوفر أدوية السعال وأدوية طرد البلغم كدواء مركب Antitussive Expectorant Combination. أمثلة على الأدوية المركبة تشمل التالي: ديكستروميثورفان زائد جوايفينيسين، كودايين زائد جوايفينيسين. توصف الأدوية المركبة في حالة الحاجة لتقليل السعال وطرد البلغم في آن واحد، حيث يمكن الاستفادة من مميزات كليهما معا.